السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج، لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخ أيوب فارس. الأخ هو من المتابعين الأوفياء للقناة، سبق أنني أجبته على عدة أسئلة. يقول: السلام عليكم أخي جلال. وعليكم السلام. سبق لي أن طرحت عليك سؤال حول سبب توقف المعاملات الفيز مع أصحاب البطاقة الخضراء للتجمع العائلي ولم تجبني. أخي أيوب فارس، ممكن أنك تقوم بالعودة إلى البرامج التي قمت بتنزيلها، برنامج أسئلة وأجوبة. أجبتك عن سؤالك، ولكن للأسف الشديد هناك بعض الإخوة لا يقومون بالاطلاع على برنامج أسئلة وأجوبة، بالاستماع خطوة بخطوة إلى أن تجدوا السؤال الذي تعنوا به أخي الكريم. إذن هنا أخي أيوب فارس، لا بأس، سوف أجيبك من جديد، ليس هناك من مشكل، رغم أنني أجبتك سابقا وأنت كما تفضلت قلت بأنك طرحت علي السؤال عن سبب توقف المعاملات التي تتعلق بأصحاب البطاقة الخضراء للتجمع العائلي. هنا نؤكد أخي أيوب فارس، مراكز الهجرة بالولايات المتحدة أو دوائر الهجرة بالولايات المتحدة لا تتوقف. ضع في الحسبان بأنهم يشتغلوا على الملفات جميعها بدون استثناء. بالطبع هنا نؤكد: لم شمل الأزواج يأخذ وقتا قصيرا، لم شمل الأبناء كذلك، سواء جرين كارد أو الجنسية الأمريكية كذلك لا يأخذ وقتا طويلا. دائما تعطى لهؤلاء الأولوية، فقط الأبناء الذين هم متزوجون، هؤلاء هم الذين تتأخر عليهم إجراءات المعاملة التي قدمت لهم من طرف الوالدين بالولايات المتحدة. ونؤكد على الأبناء الذين هم متزوجون، بالطبع هنا نؤكد بالجنسية الأمريكية. إذن بالنسبة لأيوب فارس، أنت مقدم لك من طرف الوالدة بأمريكا، وأنت لديك ترقب وقلق فيما يتعلق بالتوصل بالموعد والمقابلة. إذن هنا لا داعي للقلق أخي أيوب. للتأكيد من جديد، بالطبع هناك دراسة ملفات تتعلق بلم شمل عائلي هنا على مستوى القارات بدوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. هنا الملفات الجاهزة عندما تجهز بالطبع ترسل إلى السفارة الأمريكية لأجل استقبال المعنيين بملفاتهم التي درست سابقا لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد أخي الكريم، ضع في الحسبان بأنه عندما يدرس ويعالج الملف بشكل نهائي ويرسل إلى السفارة الأمريكية، بالطبع السفارة الأمريكية لا تتأخر لتلبية الطلب واستقبال الذين هم معنيون بالمقابلة بتاريخها والذين درست ملفاتهم وهي جاهزة للمقابلة. إذن أخي أيوب فارس، ليس هناك من توقف، رغم أنه مثلا أنت تدخل لكي تقوم بالاطلاع على النشرات وتجد بأن المعاملات مثلا هي متوقفة. ليست متوقفة أخي الكريم، هذا عادي. بالطبع الاشتغال على الملفات ودراستها واستقبال الموعد والمقابلات التي تخص التجمع العائلي إلى غير ذلك فهي سارية المفعول بدون توقف. لتصحيح المعلومة من جديد،
أخي أيوب فارس، ليس هناك من توقف. نفرض مثلا هناك يعني توقف، قانون الهجرة الأمريكي يشتغل بشكل منظم، ليس هناك من مشكل، ولا يمكن للمعاملات أن تقف، لأنه هناك إخوة وأخوات مهاجرون مقيمون بالولايات المتحدة مقدمين لأهلهم على لم الشمل، وهناك فيز أخرى بشكل آخر. فهذا كله يحترم من طرف قانون الهجرة الأمريكي، يحترم المهاجر الذي هو مقدم على لم شمل عائلته، والذين هم مقدمون على فيز أخرى، مثلا فيز لغير الهجرة، سواء سياحة، دراسة، علاج، زيارة، إلى غير ذلك من التأشيرات أخي الكريم. إذن هناك نظام يشتغل عليه من طرف دوائر الهجرة بتنسيق مع السفارة الأمريكية. السفارة الأمريكية بالطبع هنا نؤكد بأنها دائما تشتغل على النظام، وهذا النظام الذي يشتغل عليه من طرف السفارة الأمريكية بالتنسيق مع دوائر الهجرة بأمريكا هو يحترم الكل بدون استثناء ولا يظلم أحدا. إذن أخي أيوب فارس، مسألة وقت إن شاء الله أمورك سوف تمر مرور الكرام، ولا داعي للقلق ولا بأس. الأخ أيوب فارس إن شاء الله خير، في حالة أنه لديك استفسار آخر، أو أنك مثلا أتممت إجراءاتك أو إلى غير ذلك، فممكن أن تشارك معنا التجربة في القناة. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك، وأؤكد بأنني قد أجبتك سابقا عبر برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحد أخي، وبالتوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف MDA، يقول: هل الذي عمره 17 سنة يمكن أن يخرج إلى الولايات المتحدة عن طريق القرعة؟ إذن هنا سبق أن وضحنا بأن التقديم على القرعة الأمريكية له شروطه، وبالطبع بين الشروط المهمة والتي تظل أساسية لازم أن نجد المقدم على القرعة عمره من 18 سنة وما فوق. أما في حالة عمره أقل من 18 سنة، مثلا 17 سنة، 16 سنة، فهذا غير مخول له للتقديم على القرعة. فقط الذي هو عمره 18 سنة وما فوق، ما فوق يعني العمر الذي يفوق 18 سنة هو غير محدد. أما الأعمار التي تقل عن 18 سنة فهي غير مسموح لها بالتقديم على القرعة الأمريكية. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل إلى أخ يقول: أنا لم شمل أبناء متزوجين، تقديم تم يعني في شهر 9 من سنة 2010، كم هي المدة المتبقية للموعد والمقابلة؟ إذن هنا الأخ الكريم لازم أن توضح لنا هل الأب هو المقدم لكم أم الأم؟ ونقطة كذلك مهمة: الولاية التي تم فيها التقديم، هل أنتم مكلفو محامي للاشتغال على الملف؟ في حالة أنك أجبت على هذه النقاط التي سألتك عليها، إن شاء الله سوف أجيبك في البرنامج المقبل. أتمنى أن يكون الجواب واضح. هل أنتم مكلفو محامي للسهر على الملف؟ الولاية التي تم فيها التقديم، بالنسبة للتقديم هل هو من طرف الأب أو الأم؟ وكذلك نقطة مهمة: جنسيتك من أي بلد أنت؟ وإن شاء الله خير، سوف أجيبك في البرنامج المقبل وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أخ يقول: كيف نتواصل مع مراكز الهجرة في حالة أننا لم نتوصل بالموافقة؟ إذن هنا سبق أنني وضحت أخي نقاط مهمة عن التساؤل المطروح من طرفك عن كيفية التواصل مع يعني مراكز الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. هنا أنت كما تفضلت وعلى حسب ما استنتجت لازلتم لم تتوصلوا بالموافقة. إذن ملفكم لا زال لدى مركز الهجرة والمواطنة USS. ممكن أن توضح لي الولاية التي أنت قدمتم فيها، اسم الولاية، هل أنتم مكلفو محامي للسهر على الملف بنعم أم لا؟ وكذلك نوع المعاملة التي هي مقدمة لكم، هل هي لم شمل أبناء، لم شمل مثلا أزواج، أو لم شمل والدين، أو لم شمل إخوة؟
وإن شاء الله ممكن أنني سوف أجيبك في البرنامج المقبل عن كيفية التواصل مع مراكز الهجرة بالولايات المتحدة في حالة أنه لم تتوصلوا بالموافقة. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ولا بأس أن توضحوا لنا كذلك جنسيتكم، من أي بلد أنتم، وبالتوفيق ومرحبا بك. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف أخي يقول: شكرا أخي، والدتي مع الجنسية الأمريكية قدمت لي في سنة 2018 وتوصلت بالكاست نمبر. كم هي المدة التي ممكن أن نتوصل برسالة الموعد والمقابلة؟ إذن الأخ الكريم، ممكن إن شاء الله أن توضح لنا: هل أنتم مكلفو محامي السهر على الملف؟ الولاية التي تم فيها التقديم؟ حالتك الاجتماعية: هل أنت متزوج أم غير متزوج؟ وكذلك ممكن أن توضح لنا وضع الوالدة بالولايات المتحدة، ولا بأس أن توضح لنا كذلك عمرك، كم هو عمرك، جنسيتك، من أي بلد أنت. وإن شاء الله ممكن أنني سوف أجيبك في البرنامج المقبل، هذا في حالة أنك أجبت على النقاط التي طرحتها عليك كأسئلة مهمة، وممكن أنني سوف أجيبك في البرنامج المقبل، متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ جلال عساف يقول: السلام عليكم أخي. وعليكم السلام. بالنسبة لفيزا سياحة، هل ممكن يقدر الإنسان يعمل رخصة عليها؟ إذن هنا الأخ الكريم، سبق أنني وضحت نقاط مهمة عن فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع هذه التأشيرة لا تخول للحاصل عليها المكوث والإقامة الدائمة بأمريكا. وإذا أراد الحاصل على هذه التأشيرة أن يقوم بتحويل فيزا سياحة إلى إقامة دائمة بأمريكا، فلازم أن يشتغل على إجراءات مهمة، ولازم أن تتوفر فيه الشروط التي سبق أنني قد وضحتها في برنامج أو برامج عبر القناة عن كيفية تحويل فيزا سياحة إلى إقامة دائمة بالولايات المتحدة. وهذا لازم أن يشتغل عليه المعني بهذه التأشيرة بتنسيق مع محامي هجرة متخصص يعرف من أين يدخل أو يخرج. وبالطبع بالنسبة للشخص الذي هو متحصل على فيزا سياحة، لا يمكنه لوحده أن يقوم بالاشتغال على تحويل فيزا سياحة، لأنه ليس من السهل، ولازم كما وضحنا قبل قليل أن تقوم بالاشتغال والاستشارة مع محامي هجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك نقطة مهمة، لازم أن تتوفر في هذا الشخص المعني بهذه التأشيرة أي فيزا سياحة شروط مهمة إذا أراد أن يحول هذه التأشيرة من إقامة كإقامة مؤقتة لمدة معينة بالولايات المتحدة، ولازم أن لا يتجاوز 6 أشهر في الولايات المتحدة، وعليه العودة إلى بلده الأم. فإن توفرت الشروط في هذا المعني بهذه التأشيرة، ممكن أن يشتغل على هذا مع تنسيق مهم مع محامي هجرة بأمريكا، وإن شاء الله الأمور تمر مرور الكرام. وإذا أردت أن تستفيد أكثر وأكثر أخي الكريم، ممكن أن تقوم بالعودة إلى برامج عبر القناة. وضحت معلومات مهمة عن كيفية تحويل فيزا السياحة إلى إقامة دائمة بأمريكا. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. ولا بأس الأخ جلال عساف أن توضح لنا جنسيتك، من أي بلد أنت، وهل قدمت على هذه التأشيرة؟ وكذلك نقطة مهمة أخي الكريم، وضعك المادي: هل أنت ميسور الحال؟ وهل أنت متحصل على شهادة عليا في بلدك الأم؟ وهل أنت متزوج أم غير متزوج؟ وإن شاء الله ممكن أنصحك بأشياء ممكن أن تشتغل عليها مستقبلا في حالة أنك تحصلت على فيزا سياحة، وبالتوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أخ يقول: السلام عليكم. وعليكم السلام. كم هي المدة تقريبا التي ممكن أننا نتوصل بالجواب من طرف USS؟ إذن هنا للتأكيد أخي الكريم، هناك فرق ما بين معاملة ومعاملة أخرى.
لم شمل الأزواج ليس هو لم شمل الأبناء. لم شمل الأبناء فوق من 21 سنة ليس هو لم شمل الأبناء أقل من 21 سنة. كذلك هناك فرق آخر في المعاملات الأخرى، سواء لم شمل الوالدين أو الإخوة. إذن المدة المنتظرة تفرق ما بين ملف وملف آخر، وعلى حسب يعني ظروف هذا الملف، هل هو مكتمل عند تقديمه في الوهلة الأولى لدى مركز الهجرة والمواطنة، وبالطبع ممكن الموافقة يتوصل بها يعني الشخص المقدم على هذه المعاملة. ممكن رفض الطلب مبدئيا في المرحلة الأولى لدى مركز الهجرة والمواطنة USS، وبالطبع المدة تختلف كما سبق أن وضحنا. ولكن للتأكيد ممكن أن توضح لي نوع المعاملة التي أنت مقدم عليها إن شاء الله عبر تعليق في القناة، وإن شاء الله ممكن أنني سوف أهتم بسؤالك من جديد، وسوف أوضح لك للتقريب فقط على حسب المعاملة التي أنتم مقدمون عليها كمعاملة للم الشمل عائلي إلى الولايات المتحدة. هذا سوف يوضح لي فئة المعاملة التي أنتم مقدمون عليها، وسوف أوضح لك المدة أو الوقت التي ممكن أن تتوصل فيه يعني بالجواب من طرف USS. هذا كتقريب فقط للمدة التي ممكن أن تنتظروها من بداية تقديم طلبكم لدى مركز الهجرة والمواطنة USS إلى أن تتوصلوا بالجواب بالطبع. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال من طرف أخت تقول: السلام عليكم. وعليكم السلام. شكرا جزيلا على كل ما تقدمه في هذه القناة المحترمة. العفو وتشكري على التعليق المحترم من طرفكم. تقول الأخت: ما هو الأفضل، هل فيزا CR1 أم فيزا الK1؟ إذن هنا الأخت الكريمة سبق أنني وضحت نقاط مهمة عن النقاط التي تفضلت بها في سؤالك. ممكن أن تقوم بالعودة إلى هذا البرنامج وسوف تستفيدي أكثر وأكثر، ولكن لا بأس أن أجيبك بالمختصر المفيد. بالنسبة للفيزا الK1 هي تأشيرة فيونسي، أي تأشيرة الخطيب إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالنسبة لهذه التأشيرة هي سريعة وتعتبر فيزا خطوبة ليست فيزا زواج. الK1 هي فيزا خطوبة، وبالطبع هذه التأشيرة تخول للحاصل عليها أو الحاصلة عليها أن يدخلوا بإقامة مشروطة إلى الولايات المتحدة، ولازم إتمام الزواج بأمريكا في ظرف 90 يوم، أي 3 أشهر. في حالة أن الخطيبة لم تقم يعني بإتمام إجراءات الزواج بأمريكا في ظرف 3 أشهر، هنا السلطات الأمريكية سوف تضطر إلى إعادة هذا الشخص الذي دخل بهذه التأشيرة إلى بلده الأم، أي أنه ممكن أن يرحل إلى بلده الأم في حالة أنه لم يتمم إجراءاته، أو مثلا الخطيبة لم تتمم إجراءاتها مع خطيبها بأمريكا في ظرف 3 أشهر. في حالة أن الأمور مرت بسلام قبل 3 أشهر وأتممنا إجراءات الزواج، فهنا ممكن الأمور تمر مرور الكرام، وبالطبع ممكن لهذا الشخص أن يتحصل على الجرين كارد أي الإقامة الدائمة، وممكن من بعد يتحصل على الجنسية الأمريكية. أما بالنسبة لفيزا زواج أي CR1 فيزا، هذه التأشيرة إجراءاتها تتم في بلد الشخص المعني بلم شمله إلى الولايات المتحدة عن طريق هذه التأشيرة أي فيزا CR1، وهذه التأشيرة تختلف عن الK1. الK1 هي فيزا خطوبة فقط، أما تأشيرة CR1 هي تأشيرة الزواج. الاختلاف هو موجود بينهما في المدة والانتظار، وكذلك في المصاريف التي تعنى بكل تأشيرة باسمها، سواء الK1 وفيزا CR1. فيزا الK1 تتطلب مصاريف يعني كثيرة، بالنسبة للCR1 فيزا تتطلب يعني مصاريف أقل، وبالطبع الاختلاف موجود بينهم هنا في المدة، في المصاريف، وفي القانون الذي يشتغل عليه من طرف قانون الهجرة الأمريكي فيما يتعلق بكل تأشيرة واسمها. الK1 قانونها يعني في شكل، وتأشيرة CR1 القانون الذي يشتغل عليها كذلك هو في شكل. وننصح إذا أردتم
أن تقوموا يعني بالتقديم على فيزا دخول إلى أمريكا لأجل الزواج، فننصح بالتقديم على CR1 فيزا. هذا إن شاء الله فيه خير لكم. أما بالنسبة للكيوان فهذا يظل لكم على حسب الظروف التي بينكما. أنت مثلا يعني مقيم في بلدك الأم ولديك علاقة مع أجنبية أمريكية، أو مثلا سيدة لديها جنسية من بلد آخر ولديها الجنسية الأمريكية، فهذا يظل لكم الاختيار، يظل لكم في الاختيار المناسب لكم في التأشيرة التي تريدون التقديم عليها، الكي 1 أو تأشيرة CR1. وننصح دائما بالتقديم على CR1 فيزا، لأنها كما وضحنا هي تظل تأشيرة الزواج، وإبرام الزواج يتم في بلدكم الأم، وكذلك إتمام الإجراءات إن شاء الله ممكن أنها فيها خير بالولايات المتحدة. أما بالنسبة للكيوان فهناك الاختلاف. وإذا أردتم أن تستفيدوا أكثر وأكثر ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه النقاط، لأن هناك معلومات مهمة ممكن أن تستفيدوا منها، وهي موضوعة في قانون فيزا الكي 1 وفيزا CR1. ووضحنا بأن الكي 1 هي فيزا خطوبة، وتأشيرة CR1 هي فيزا زواج إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وننصح بفيزا CR1 أفضل من فيزا الكي 1، ولكم واسع النظر في الاختيار المناسب لكم، وبالتوفيق ومرحبا بك. وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتكم في برنامج اليوم، أعدكم بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.